أجرى 4 إطلالات لرانيا يوسف أبرزها ظهورها بملابس البحر. دايما بتحرص الفنانة المتألقة رانيا يوسف على إثارة الجدل بسبب إطلالاتها سواء كانت جريئة أو غريبة، فدايما ما بتختار موديلات بيشوفها كتير من الجمهور أو رواد السوشيال ميديا غريبة ومش بتتناسب مع عادتنا. وفي الفيديو ده هنستعرض معاكم أبرز الفساتين الغريبة والإطلالات الجريئة اللي ظهرت بيهم الفنانة رانيا يوسف. بدون بطانة. في مهرجان الجونة السينمائي الدولي وتحديدا في نسخته الثالثة سنة 2019 اتسببت رانيا يوسف في حالة من الجدل على السوشيال ميديا لما ظهرت بفستان جريء بدون بطانة، وكان سبب في انها يتوجه ليها انتقادات حادة كتير من الجمهور ومن رواد السوشيال ميديا. الأزمة بتاعت الفستان ما وقفتش هنا، لا ده في الدورة الرابعة لمهرجان الجونة السينمائي الدولي واللي اتعمل السنة اللي فاتت ظهرت بنت الفنانة رانيا يوسف بنفس فستان والدتها. وتعرضت رانيا يوسف بعد حفل ختام مهرجان الجونة لانتقادات شديدة على مواقع التواصل الاجتماعي، وده لأنها سمحت لبنتها المراهقة بارتداء فستان مكشوف مش مناسب لسنها أو جسمها سعيا منها ورا الترند. بطن مكشوفة. في الدورة الرابعة من مهرجان الجونة السينمائي برضه ظهرت الفنانة رانيا يوسف بإطلالة غريبة، وده لما لبست فستان باللون الأزرق للمصممة فيفيان معوض. الفستان ده اللي لقى انتقاد كبير على مواقع التواصل الاجتماعي لدرجة جعلتها إنها تلغي خاصية التعليقات على صورها بالفستان ده في الصور اللي نشرتها على صفحتها الرسمية على تطبيق تبادل الصور والفيديوهات انستجرام. والأزمة دي كان سببها وجود فتحة بطن واسعة أظهرت ترهلات الجلد الواضحة لرانيا يوسف، وده اللي خلى البعض يعلق على الفستان بأنه كان أكثر اختيارات رانيا يوسف سوءا على الإطلاق. هوت شورت. من الإطلالات الجريئة اللي ظهرت بيها الفنانة رانيا يوسف كان في فوتو سيشن خضعت ليه. الإطلالة دي ظهرت بيها الفنانة رانيا يوسف على شاطئ البحر ومش على السجادة الحمراء كالمعتاد. ما قدرتش الفنانة رانيا يوسف تتخلى عن جرأتها، وده اللي خلاها تختار تظهر بهوت شورت باللون الأبيض مع توب أبيض مطبوع عليه كلام باللون الأسود، وكشف التوب منطقة الصدر بشكل كبير إضافة إلى تصميمه بظهر مكشوف. قميص نوم. وبعيدا عن مهرجان الجونة نشرت الفنانة رانيا يوسف شوية صور ليها بفستان أحمر قصير من جلسة تصوير خضعت ليها خلال قضائها إجازة الصيف في إحدى المدن الساحلية. ولبست الفنانة رانيا يوسف فستان أحمر شبهه الجمهور بقميص النوم، وده لأنه كان مفتوح من فوق وقصير جدا. إطلالة رانيا يوسف دي عرضتها للنقد بشكل كبير واتهمها الجمهور بأنها بتتعمد تصدر الترند بصورها وتصريحاتها الجريئة دايما.